Salut mes amis, j'espère que vous allez très bien. مرحبا بكم في فيديو جديد على لي زيكزامان دو فان دو فورماسيون. غادي نعرفوا شنو هما لي نوت اللي خاصك تجيب باش تكون ادمي في التكوين المهني. نعرفوا شنو هما الانواع ديال لي سانكسيون اللي كاينين. ما تنساش الا كنتي اول مره كتشوف هاد لاشين او هاد لا فيديو ضغط على لايك والاشتراك والجرس باش يوصلك اي جديد. Les examens de fin de formation ont un caractère de sanction et d'homologation. Ils permettent de statuer sur un seuil de maîtrise du métier permettant aux lauréats de s'insérer facilement dans le milieu du travail. Ils autorisent les commissions compétentes à décerner un diplôme. Ce diplôme est reconnu par les pouvoirs publics, c'est-à-dire les examens de fin de formation, les HOMA EFF, كيكون في لا فان ديال الدوزيام اني وكيكون سانكسيوني. يعني يا اما غادي تكون ادمي ناجح، يا اما غودوبلون يعني غتعاود العام، يا اما غوريونتي غادي تبدل لا فيليير يعني على حسب لي نوت ديالك. كيشوفوا داكشي في الاداره على حسب لي نوت ديالك، يا اما غوريونتي تبدل لا فيليير يعني هاد لا فيليير اللي كتقرا ماشي ما كتخدمش فيها مزيان، او لا كاين اليميني يعني فتي 3 فوا جو بونس في القرايه ديالك في الاو اف اف، او لا يقدر يديروا اليميني على حسب لاسيدويتي يعني المواظبه والسلوك ديالك. La note de comportement et d'assiduité dont les modalités de calcul sont décrites en annexe est prise en compte dans le calcul de la moyenne générale des examens de fin de formation. يعني لا نوت ديال لاسيدويتي لو كومبورطمون يعني المواظبه والسلوك كتدخل في لا موين جينيرال يعني في المراقبه ديال الدوره اولا ديال العام الثاني. Les stagiaires ayant une moyenne générale supérieure ou égale à 10/20 obtiennent le diplôme de fin de formation. يعني الا جبتي 10 على 20 في لا موين جينيرال يعني ملي كدوز لو اف اف اكزامان دو فان دو فورماسيون، لا موين جينيرال الا جبتي فيها 10 على 20 كتكون ادمي وكتاخد الدبلوم ديالك. Les stagiaires ayant obtenu une moyenne générale supérieure ou égale à 9,5/20 et strictement inférieure à 10/20 voient leur cas soumis à l'appréciation du conseil de classe pour l'obtention du diplôme. يعني هنا لو ستاجير الا جاب 9.5 على 20 في لا موين جينيرال ديال لو اف اف، لو كونساي دو كلاس يقدر يديرو ادمي يعني ياخد ديبلوم ديالو على حسب لو كومبورطمون ديالو، المواظبه والسلوك ديالو، الغولاسيون بينو وبين الفورماتور واش مزيان واش مزيانش، على حسب اونكور الغياب. حتى الغياب تيلعب واحد الدور مهم في التكوين المهني، ما خصش الواحد يغيب. Le conseil de classe peut accorder une bonification maximale de 0,5 points dans la moyenne générale pour l'obtention du diplôme sans que cette moyenne ne dépasse 10/20. La décision du conseil de classe pour l'octroi ou non d'une moyenne générale de 10/20 doit être motivée dans une note annexée du PV d'examen. Les candidats non repêchés peuvent, au vu de leur dossier disciplinaire, bénéficier du redoublon. كما قلت لو كونساي دو كلاس كيعطي 0.5 بوين لو ستاجير باش يوصلوا ل 10/20 باش يكون ادمي باش ياخذ الدبلوم ديالو. الوغ هنا لو كونساي دو كلاس هو اللي كياخذ ديسيزيون على حسب لو كومبورطمون ديال لو ستاجير. الا كنتي مزيان في الكومبورطمون ديالك في الديسيبلين ديالك في الغياب ما خصكش تكون ابسون او لا ابسونت نهائيا، كيعطيك 0.5 الا كنتي جايب 9.5 يعني في لا موين جينيرال ديال لو اف اف. الا جبتي 9.11 على 20 وكان الكومبورطمون ديالك مزيان ما فيه حتى شي حاجه خايبه، لو كونساي دو كلاس كيعطيك 0.5 بوين باش يوصلك ل 10/20 وكتكون ادمي وكتنجح وكتاخد الدبلوم ديالك. الو الا كان الديسيبلين ديالك شويه فيه الغياب او لا فيك شي مشكل او لا شي حاجه كيعطيك غودوبلون يعني كتعاود العام.
Les stagiaires ayant obtenu une moyenne strictement inférieure à 9,5 peuvent, après délibération du conseil de classe, bénéficier du redoublement. Alors هنا إلا جبتي قل من 9.5 على 20 لو كونساي دو كلاس راه ديريكتومون كيدير لك غودوبلون، يعني كتعاود العام. خاصك تجيب 9.5 اولا فايتها شويه باش يعطيك هذيك 0.5 يلاه غادي توصل 10 sur 20. يعني راه ما خصوش انت جايب اولا انت جايبه قل من 9.5 على 20 ولو كونساي دو كلاس يزيد اون بوان اولا دو بوان، يعني ماشي في صالحه. يعني راه الا جبتي 9.5 اولا فما فوق ضروري الكونساي دو كلاس كيتدخل ويقدر ينجحك. Le redoublement est accordé après étude du dossier disciplinaire une seule fois par année de formation. Cette disposition s'applique aussi bien pour les cours du jour que pour les cours du soir. Donc le conseil de classe كيدير le redoublant حتى كيشوف le dossier disciplinaire وكيدير هاد le décision يعني une fois par an، و كتكون كيما في لي كور دو جور كتكون حتى في لي كور دو سوار، يعني نفس الشيء. بالنسبه لي كور دو سوار راه كاين واحد لا فيديو اللي بغى يدير لي كور دو سوار راه كاين الشرح ديالها. الوغ نتمنى النجاح لي دوزيام اني في التكوين المهني وحتى لي بروميير اني، اي بون كوراج ا توس.